مصراتة 19/12 الصوت ينسمع واضح على الشط. سبحان الله يا سبحان الله يا ودي، لا صوت لا وحده والله، لا مسجل تسجيله، ها صوت مسجل، وهذا صوت الحوت الازرق في الواحد وما يجروش بيكم، طلع الصوت حتى في سمنه يا جماعه خيركم. اسمع سبحان الله، لا اله الا الله، لا حول ولا قوه الا بالله، توبوا الى الله يا عباد الله.